كبلانطاطور. شفتوا واش راه يقولوا لينا في السوشيال ميديا؟ قال لك الشعب ما راهوش راضي. والمغبون، راني عندي معلومات خطيره. هاد الهاشتاغ راهو جاي من المروك. اسيدي، انا هاد العبقرية ديالك راه كتسطيني. وكي درتي راه فشي هكا برانطاطور بولي المروك هو السبب؟ شفت باللي الهاشتاغ فيه حروف، وكلمه المغرب حتى هي فيها حروف، وقلت حباس، ما يمكنش يكون هاد الشيء غير صدفه. لا بزاف. هنا سأقف احتراما وتقديرا لهذا الغباء العبقري ديالكم السي طرطور، ولكن اللي ما فهمتش هو علاش وزير العدل حاضر في الاجتماع ديال المجلس الاعلى للامن؟ جبناه باش نشوفوا معاه الحريره ديال بوعلام صنصال. انا كنرطب وانت كتقول باللي السيد ما عندوش بوه ومصيفطاه فرنسا، ولا زيدكم بالزيت تشعل فينا كاملين. ولكن اسمح لي السي كبران طرطور، ياك انت اللي شديتي في الحبس النهار الاول؟ سبحان الذي لا ينسى. وكل لي هذيك المرتزقة ديالنا اللي كينبحوا في السوشيال ميديا، سمعت باللي شي ثلاثة تشدوا في فرنسا وباقي العطا يعطي. وبيني وبينك حتى هما جهلوها السي طرطور، تحمسوا واحد شويه، ولكن انا لقيتهم داك ال discours ديال القومية وحنا فخورين بكم وفخورين نيت. الو، اش تمنا؟ احتراماتي كبران طرطور، واحد الطيارة فيها واحد الامانة ديالك جاية من فرنسا. امانه؟ واش من امانه؟ قال لك فيها شي مؤثرين كنتي كتحرضهم ضد فرنسا، راهم ردوهم ليك بالباليزه ديالهم و papier cadeau من الفوق. يخ، عيقوا بينا. عرفتي شنو؟ قول لهم قال لكم طرطور انا ما كاينش.